وعارف انه داكشي راه تمثيل، وانه عارف داكشي راه ما كاينش، وهو عارف انه هذيك ماشي هي la vraie vie ديالو. كيكونوا مصورين الحب والغرام اليوم، غدا كيقول لك راه صافي تفارقوا. مثلا عايشه شي حياة اللي ما عايشاهاش، اولا نبين لكم اني عايشه الحب والغرام وما عرف شنو، ورا الكاميرا البنية والمدابزه. واو، عيشوا عيشوا الواقع ديالكم، راه عيب هادشي اللي كت partager يو مع الناس، اقسم بالله تعيب. انا بعدا je déteste اي واحد كنكون عارفه la vraie vie ديالو كيفاش داير، وكنشوف ال social media شنو كي partager، شنو كيحط، كنكرهو، كن bloquer يه. ليه؟ ما كنقدرش، انا ما كنستحملش هذاك النفاق، ما كنستحملوش. هنا ما العديد من الناس كيديروها، واللي كتجيني صراحة ما عرفتش، يعني الواحد اللي كتعطيه نفسه وكتعطيه خاطره انه يبين واحد ال perfect life للناس، على اساس انه هو عارف انه داكشي راه تمثيل، وانه عارف داكشي راه ما كاينش، وهو عارف انه هذيك ماشي هي la vraie vie ديالو. اولا مثلا هاد les couples ديال هاد les influenceurs اللي كيكونوا concept ديالهم هما couple، كيبينوا لكم واحد الحياة والحب وما عرفت، كيكونوا مصورين الحب والغرام اليوم، غدا كيقول لك راه صافي تفارقوا. داكشي باش كتعرفوا انه راه داكشي كله اقسم بالله لا تمثيل في تمثيل. راه كاينين ناس مزوجين اقسم بالله على وديت ال social media، لانه صافي ولا داك الزواج هي خدمتهم. فما تبقاوش توهموا، ما تبقاوش تشيقوا هداك اللي كتشوفوا في ال social media، اولا شي واحد كيبقى يبين لكم، يصور لكم فلوس، يصور لكم الديار وما عرفت شنو، وطاطي وطاطا. راه افلام، راه اللي عنده شي حاجة هاد الساعة والله ما بقى كيوريها. ومني انا وجبد الشي اللي عطية ربي شي خبزه وصافي، داز عليه الدرس مرة وجوج، صافي ما كيبقاش يوري. شكون اللي كيوري وشكون اللي كيسميتو؟ شي واحد حديث النعمه، شي واحد اللي اصلا داكشي ما كاينش، c'est pas la vraie vie ديالو، ولا c'est pas la vraie chose that's happening in his life. كيكون هو باغي المشاهدات، باغي ال views، باغي الشهره، باغي، فكيحاول يبين لكم انا عندي وانا درت وانا فعلت وانا تركت. اما الناس اللي داروا كانوا كي partager يو داكشي بحسن النيه، صافي داز عليهم الدرس وتعلموا، مبقاوش كيقولوا انا درت وانا عندي ولا انا صافي. ف بزاف ديال الناس vraiment كنشوف بزاف ديال الناس هكا في ال social media، surtout المراهقين، surtout الشباب، كيشوفوا مثلا شي وحده دارت، شي وحده تزوجات، شي وحده سميتو، كيتيقوا داكشي، وكتبقى حتى هي كتبني حياتها على اساس ان حتى حياتها خصها تكون هكاك، وفاش ما كتلقاهاش هكاك كتولي تدخل في des complications. فالحمد لله انا كنفتخر بنفسي، وكان يعني كنقدر بزاف ديال الحوايج كاينين فيه الحمد لله، من بينهم انني مستحيل مستحيل نوهم الناس او نبين للناس شي حاجة اللي انا ما عايشاهاش، او نعطي واحد الصورة اللي ماشي هي صورتي، او لانه كنشوف انه داكشي نفاق، وما اكثر المنافقين في هاد الوقت. صراحة راه كنشوف شي حوايج في ال social media وحنا كنعرفوهم في الواقع كيفاش، اقسم بالله حتى كنحط السلام، لانه كنقول كيفاش انسان يعني كيقدر يحط راسو في المخدة وينعس وهو عارف انه هادشي كامل اللي كيدير وهادشي كامل اللي كيقول انه كذوب في كذوب ونفاق، وعادي عندهم كيعيشوا. انا ما نقدرش. انا راه شتو كيوقع لي ابسط مشكل كن partager يه معكم، ابسط حاجه، ابسط حاجه، لانه انا I cannot pretend، وما عرفتش عندي واحد الشخصية في شكل ما نقدرش، وغير الا ما كنتش فرحانة ما يمكنش نبين انني فرحانة وانا ما فرحاناش، كتبان فيا كتبان. فما حساك انني نبين للناس انني مثلا عايشه شي حياة اللي ما عايشاهاش، او لا نبين لكم اني عايشه الحب والغرام وما عرف شنو، ورا الكاميرا البنية والمدابزه. واو. عيشوا الواقع ديالكم. راه عيب هادشي اللي كت partager مع الناس، اقسم بالله تعيب. انا بعدا je déteste اي واحد كنكون عارفه la vraie vie ديالو كيفاش داير وكنشوف ال social media شنو كي partager، شنو كيحط، كنكرهو، كن bloquer ليه. ما كنقدرش، انا ما كنستحملش هذاك النفاق، ما كنستحملوش. هنا ما فنصيحتي لهاد النوع ديال الناس: كونوا واقعيين وعيشوا الواقع ديالكم، وبركة من التمثيل، بركة ما توهموا الناس وتوهموا نفسكم، لانه راه مع الوقت غتلقاو راسكم غيولي عندكم شي مرض نفسي والله، لانه كتوهم راسك انك انت عايش واحد الحياة اللي هي ما عندكش اصلا هذيك الحياه. واحد كيتسلف ويمشي ياخذ كريدي باش يبان انه شاري او داير او فاعل. علاش؟ باش الناس تحترمك. الاحترام ديال الناس كيجي منك انت، من شخصيتك، من تصرفات، كيفاش انت كتفرض الوجود ديالك، كيفاش كتفرض احترامك على الناس، كيفاش انت تعاملك، تصرفاتك مع الناس كيفاش دايره. فبركه من التخربيق، وبركة ما تبقاوش partager هاد الشيء، لانه vraiment هادشي كيستفز. وعيشوا الواقع ديالكم، واللي باغي يوصل لشي niveau تقاتل على راساتك. راه كيقول لك عاند وما تحسدش. يعني كنشوف واحد عنده شي حاجة باغي نولي بحالو، ماشي مشكل، ماشي مشكل، كون بحالو، خدم باش تكون بحالو، جاهد نفسك باش vraiment تولي بحالو، ماشي تمثل انك وليتي بحالو انت ما انت باقي بلاصتك. والمشكلة هو انه الناس، كاينين ناس متبعين اللي كتخرجوا على génération. فهادشي اللي كاين. المهم دويت لكم عن الموضوع لانه vraiment كنشوف هادشي بزاف في مواقع التواصل الاجتماعي، سواء في العلاقات، سواء في هادشي ديال الماديات، سواء c'est vraiment trop، والناس كيتاثروا بهادشي. هذيك البنية اللي قالت لي كنحس بك عندك، شنو قالت؟ فراغ عاطفي. انا ما كنامنش بشي حاجة سميتها فراغ عاطفي، كنامن بالفراغ ديال الجيب، هذاك هو الفراغ، اما اي شيء تاني كيتعوض. لانه فاش كيكونوا عندك هادو راه كيكونوا عندك افضل الفرص، كيجوك افضل الفرص وكتلاقي مع افضل الناس وكيكون عندك افضل les propositions. donc هذا هو الواقع، ما خصناش نكروه. فهنا فين جات ديك انا الملكه، انا الزين، انا الفلوس، انا اللي نختار ونتخير. donc كوني ملكه ديال راسك وخدمي على مستقبلك باش تختاري وتخيري، ماشي يختاروا فيك ويتخيروا فيك، لا، تكوني انت اللي كتختاري وتخيري.